السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاول ندير واحد الدورة تكوينية على بيتون، يعني لونغاج دو بروغراماسيون بيتون. ولكن قبل ما نبدا في هاد الدورة هادي قبل ما نبدا في هاد الدورة هادي غادي ندير واحد التذكير على بيتون، يعني واحد التقديم. دونك اشناهو هاد بيتون هذا؟ دونك هاد بيتون هذا هو واحد اللونغاج دو بروغراماسيون بحال جميع اللغات ديال البرمجة. دونك نبين لغات البرمجة اللي كنعرفوهم. دونك كاين بيتون، كاين بي اش بي، كاين سي، كاين سي بلس بلس، كاين جافا. دونك كاين بزاف ديال اللغات ديال البرمجة. وهاد بيتون هذا حتى هو من بين اللغات ديال البرمجة. دونك شناهوما الإيجابيات ديال هاد بيتون هذا؟ يعني علاش غادي نتعلم أنا على هاد بيتون؟ شناهوما الإيجابيات ديالو؟ شناهوما السلبيات ديالو؟ أولا هاد اللونغاج بيتون هو واحد اللونغاج لي متعدد، يعني ملتي بلاتفورم. يعني ممكن يخدم في الويندوز، دونك ممكن يخدم في الويندوز، ممكن يخدم في الماكوس، دونك ممكن يخدم في لينكس، ممكن نديفلوبيه في الأندرويد. دونك كيسيبورتي جميع الأنظمة ولا جميع المنصات. يعني أي سيستيم ديكسبلوطاسيون عندي ممكن نديفلوبي فيه واحد لابليكاسيون. يعني ماشي ضروري يكون، مثلا إلا خدينا المثال ديال الفيجوال بازيك ولا سي شارب، خاصك واحد البلاتفورم ديال ويندوز، عاد ممكن نديفلوبي. ولكن مع بيتون أي سيستيم اللي عندي ممكن نستعملو باش نبرمج به. دونك ميم الأندرويد ممكن نديفلوبي عليه، مكاين حتى شي مشكل. إيوس حتى هو، وكيسيبورتي كيتحمل حتى دوك لي ميكرو ولا لي نانو أورديناتور بحال رايزبيري. دونك رايزبيري هي واحد ميكرو أورديناتور صغير. دونك حتى هو ممكن نستعمل فيه ولا نديفلوبي عليه هاد لي زابليكاسيون ديال بيتون. من بين المزايا ديالو عاوتاني أنه مجاني، يعني ممحتاجش تشري واحد شي ليسونس ولا شي حاجة باش تستعمل اللوجيسيال ديال بيتون. يعني هو متاح بالمجان. والميزة ديالو أخرى أنه مفتوح المصدر، يعني اوبن سورس، يعني ممكن تطلع على الكود ديالو. يعني مكاينش حاجة إكزيكوتابل، يعني عندك الكود كلشي ديال بيتون قدامك، يعني ممكن تبدل فيه داكشي اللي بغيتي. بهاد بيتون هذا ممكن نديفلوبي فيه ولا نديفلوبي به أي حاجة بغيت. دونك ممكن نديفلوبيه دي سيت ويب، دونك ممكن نديفلوبي فيه دي سيت ويب، ممكن نديفلوبي دي زابليكاسيون ديال الأندرويد، ممكن نديفلوبي دي زابليكاسيون ديال الإيوس. دونك مكيتعلقش، يعني أي حاجة كتجيلي على البال ديالي ممكن نديفلوبيه بهاد اللونغاج ديال بيتون. اللونغاج ديال بيتون هو واحد اللونغاج لي يعني لغة عالية، يعني كاينة الفوق، يعني قريبة بزاف لو ديفلوبور، مقريباش لا ماشين. ماشي بحال المثال ديال سي بلس بلس
هو قريب بزاف لا ماشين. نفس الشيء بالنسبة مثلا لاسومبلور. دونك لاسومبلور هو أقرب عاوتاني من سي بلس بلس ومن سي لا ماشين، يعني لونغاج ماشين. دونك اسومبلور قريب من اللونغاج ديال لا ماشين، يعني قريب من البينير. وهاد سي و سي بلس بلس كيجيو من بعد لاسومبلور، وبالنسبة للبيتون كيجي من بعد سي و سي بلس بلس. أشناخر. دونك هاد المستوى ديالو كيخليه بأنه كيكون ساهل على الإنسان باش يتعلمو، يعني يسهل تعلم هاد اللغة ديال هاد البرمجة ديال بيتون. بالنسبة لهاد اللغة ديال بيتون هي لغة ديال كنسميوها انتربريتي، يعني كاين واحد الانتربريتور اللي كيقرا الكود. دونك ملي كندير واحد الكود ديال بيتون يعني ماشي ضروري نكومبيليه، يعني ماشي ضروري تحول للونغاج ديال لا ماشين، حيت لا ماشين هي اش كتعرف غير 0101، ماشي كتعرف لا ماشين. دونك مثلا بالنسبة للسي و سي بلس بلس باش نيكزيكيتيو لابليكاسيون اللي درت، يعني خص واحد الكومبيلاتور اللي غيحولها ليا إكزي شي حاجة إكزيكيوطابل، في حين بيتون كيبقى مكتوب بحال هاد الطريقة هادي، وكيجي واحد الانتربريتور هو اللي كيقرا هاد الكود هذا. يعني باغ إكزومبل بالنسبة للسي و سي بلس بلس يسيفي باش ناخد هاد الفيشي هذا ونديه لأي بيسي خور غادي نإكزيكوتيه وغادي يخدم، في حين بالنسبة للبيتون خصني ناخد هاد الفيشي هذا ولا هاد لابليكاسيون هادي هي اللي غادي ندي لواحد البيسي خور وغادي نإكزيكوتيها. بيان سور ضروري يكون عندنا واحد الانتربريتور ديال بيتون باش يخدم لينا هاد لابليكاسيون هادي. دونك من بين اللغات اللي كتستعمل اللي كنسميوها لونغاج دانتربريتاسيون كاينة جافا حتى هي. دونك كاين بيتون كاين جافا. وبالنسبة ليكزيكوطابل كاين سي بلس بلس، كاينين لغات أخرى. من بين المزايا ديال هاد لونغاج بيتون أنه كاين بزاف ديال المكتبيات، يعني لي بيبليوتيك اللي كاتبينهم لي ديفلوبور خرين اللي ممكن تستعملهم، بحكم أن هاد اللونغاج ديال بيتون فيه واحد لا كومينوتي، واحد المجتمع اللي هو نشيط يعني وكتير بزاف، اللي كيكريي هاد لي بيبليوتيك. دونك أي حاجة ممكن تخيلها ممكن بغيتي ديفلوبيها إلا وغتلقاها ديجا في الغالب مكتوبة، يسوفي باش يكون عندك الوقت باش تبحث في المكتبيات اللي كاينين كلشي. بالنسبة لهاد اللونغاج هذا واحد اللونغاج كنسميوها حتى هو أورينتي أوبجي، يعني بحال جافا بحال سي بلس بلس. شناهو أورينتي جافا؟ يعني كنقاد واحد الكود اللي ممكن نستعملو عاوتاني في واحد لابليكاسيون أخرى. يعني مثلا إلا خدينا مثلا نعطيو إكزومبل، دونك مثلا إلا بغينا نكريي واحد البوطون راه كنكريي واحد البوطون صافي، مبقيتش هاد البوطون هذا كنعاود ليه لا دوزيام فوا. دونك كرييت واحد البوطون، دونك هداك البوطون ديما كنخدم بيه، يعني هداك البوطون سي ان كلاس، واحد لا كلاس اللي كنخدم بها عاوتاني. وحتى إلا بغيت ندير عاوتاني واحد لابليكاسيون أخرى كنستعمل ديجا داكشي اللي ديجا استعملتو. دونك هادي من بين الإيجابيات ديال بيتون.
بالنسبة للسلبيات ديالو، أنا شخصيا كيبان ليا عندو واحد السلبية اللي هي ومغاديش تبان لينا حنا كمبتدئين إلا إلا كنت خدام في واحد لابليكاسيون ولا واحد المشروع اللي هو كبير بزاف، اللي كيستهلك بزاف ديال لي غوسورس. دونك في هاد الحالة هادي يقدر يكون بيتون يقدر يكون كيتعطل شوية، ياك. دونك أي لونغاج انتيغبريتي دونك إلا خصو شوية ديال الوقت باش يكزيكيتا، يعني إلا فيه لي كالكول، إلا فيه الحسابات اللي هي معقدة، دونك أوتوماتيكمون غادي يكون فيه شوية ديال الروتار، غادي يتعطل، يبقى يتعطل واحد شوية. دونك ماشي بحال C ولا C++ اللي هو إكزيكيتابل، دونك هو إلي رابيد يعني سريع. في حين بيتون بيان سور ملي كنقولو واحد البروجي اللي هو كبير بزاف. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد المقدمة ديال هاد بيتون. دونك في الحلقة المقبلة غادي نحاولو ننستاليو هاد بيتون هذا، وغنستاليو واحد سميتو يعني فاش غادي نطابيو هاد الكود هذا إن شاء الله. شكرا، السلام عليكم.